حظك برج العذراء شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 10 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود العذراء، اليوم طبعا عم بيكون عندك أشياء رائعة من محادثات، من خطوات ممكن تقوم فيها، فعندك اليوم تغييرات لطيفة جدا عم تدعم بعض جوانبك. اليوم عندنا تناغم ما بين فينوس ونبتون، هيدا الشيء عم بخليك تتفاهم مع او عم يكون عندك تفاهم رائع مع شخص ما في حياتك. اليوم عم بيساعدك قبول الشريك لبعض المحادثات او المداخل او صداقات، انك تنشئ علاقة جميلة جدا. ممكن اليوم تتخلص من بعض التوتر وتتخلص من بعض التعديلات والتغييرات. بالنسبة لك اليوم عم تستمتع بلحظات جميلة جدا، ممكن هيدي اللحظات انه تدعم جانبك المهني. مولود العشرية الأولى، اليوم في إمكانية كثير إنه يحصل اختراق تعليمي لمواليد العذراء العشرية الأولى. ممكن اليوم تتراجع في قراراتك، تتراجع في خطواتك. فاليوم إذا عندك اختبار تحريري بدك تضاعف تركيزك لتقدر تحصل على نجاح. بالنسبة لمولود العشرية الثانية، نحن مع تقدم اليوم عم بيكون في مربع ما بين الشمس وزحل، هون عم نحكي عن تأثيرات ومسؤوليات والتزامات صعبة نوعا ما. ممكن اليوم تحتاج توضع بعض الخطوات في العمل، ممكن تخليك تشعر بإنهاء بعض المسؤوليات اليومية. مولود العشرية الثالثة، اليوم عم بيكون عندك مشروع مهم جدا، عم بيكبر هيدا المشروع. طبعا اليوم بعد مواليد العشرية الثالثة اللي ما عم بيبتدئوا مشروع جديد، بتقدر انك تصلح بعض المشكلات، تحاول تصلح بعض التوترات الحاصلة في مشروع من الماضي. فاليوم الطاقات جيدة لإنعاش مشروع من الماضي أو عمل من الماضي. مولود العشرية الثالثة، اليوم عم بيظهر عندك بعض الانتكاسات في المساء. هيدي الانتكاسات بدك تعتبرها فرصة لإجراء تغييرات حيوية قبل ما تتقدم للأمام. على الجانب العاطفي لمولود العذراء، اليوم عم بيكون عندك بعض الاشياء اللي انت غفلت عنها في العلاقه، هيدا الشيء عم بيخليك تهدف لاتخاذ قرار جديد، ممكن تحافظ بهذا القرار على طاقتك قويه وعلاقتك متينه. لكن انتبه اليوم انه بالنسبه لك في اجراء تغييرات عم تحصل عندك، عم تخليك انك تكون قلق نوعا ما، وتحديدا مواليد العشرين الاولى. هيدا القلق اليوم عم بيدفعك لاخذ قرار ممكن يكون متهور. رقم حظك اليوم الرقم 1، ولون حظك اللون الازرق. بتمنى لك يوم سعيد.